سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم عندنا ان غاتو. درنا مع بعض لا غاناش، درنا مع بعض لا جينواز. هنا عندي اون بتيت جينواز برك، حبيت نوريكم كيفاش نغلفوا ان غاتو افيك اون غاناش مونتي اللي درناها مع بعض. طريقه سهله، دوك نوريها لكم. نديرو غير شويه شوكولا باش نلصقوا معنا الغاتو، نشربوها. كما قلت لكم لا ديرنيير فوا، الغاتو اللي نغلفوه بشوكولا بلا غاناش مونتي، ما تغلفوش به بلا باطا سكر، ما نقدروش نديرو لا باطا سكر فوقو. نعملو طبقه من الغاناش. الداخل كما تحبوا البنات. انا عندي شويه انواع من الشوكولا، خلطتهم برك، قطعتهم قطع صغار هكذا باش يجينا لو غاتو كو غورمون هكذا، باش ما تاكلوش بزاف، كلوا غير ان مورسو هكذا. نزيدو لا دوزيام. البنات لهنا تقدروا تستعملوا الغاتو يكون شوكولا. نفس الشيء. نخلي لكم من بعد رابط لا غاناش ولا جينواز اللي درناها هذه، نخليها لكم في صندوق الوصف. الان نغلفوا الجاتو تاعنا بلا غاناش، لا غاناش مونتي. نغلفوها لا بروميير كوش، نحطوها في الثلاجه، ومن بعد نزيدو نعاودو لا دوزيام كوش هكذا، تكون مغطيه بيان، ويكون عندنا الجاتو تاعنا بيان دروا. كما قلت لكم دائما انا نحب نبدا من التحت هكذا باش يلصق لنا الكاطو وما يتحركش. البنات كي تغلفوا مليح لو كاطو تاعكم، الكاطو تاعكم يجي شباب. يعني تجربوا البنات، يعني ديروا البوسيبل تاعكم باش الكاطو تاعكم يجي مساوي. هدا وين تشوفوا خصت لا كريم عمروها. هدا لا بروميير كوش سافا،
يعني ما نعيوش روحنا بزاف. سيو برك مع الاول تشوفوا كيفاش تقدروا ديروا الكاطو تاعكم بيان دروا. ومن بعد في لا دوزيام كوش نساويو بيان الكاطو تاعنا. دوك نحطوه في الثلاجه ونعاود نولي لكم من بعد. دوكا نديرو لا دوزيام كوش. لهنا لازم لا دوزيام كوش تكون شابه وتكون مغطيه كامل الكاطو. باليسار هنايا نسقموا الكاطو ونشوفوا وين خصتنا لا كريم كيما لهنا نزيدو. لهنا هكذا ونميسيو الكاطو تاعنا. البنات كما قلت لكم في الدرس اللي درناه على تغليف الكاطو بالكريمه، قلت لكم لو ليسور هذا لازم داير هذيك 90 درجه، ما لازمش تحركوه ولا تميلوه سينو الكاطو تاعكم ما يجيكمش مساوي. هادي شوفوا كيفاش راني ندير. فوالا هكا شوفوا كيما راكم تشوفوا فيه راهو بيان دروا. شوفوا الجوانب كامل راهي مساويه. دوك نسقم غير السطح كما قلت لكم. نسيو نسقموه هكذا. فوالا هذه هي الطريقه. هكذا يكون الكاطو تاعنا بيان دروا ومسقم وشباب. نقي انايا الكارطون تاعي نقيه مليح ودوك نوريكم كيفاش نقدروا نعطيكم فكره برك صغيره كيفاش نزينو. لهنايا انا وجدنا بيان الكاطو تاعنا لازم يكون كيما قلت لكم دائما هكذا مسقم. خدمنا مع بعض كي خدمنا مع بعض لاكاناش. قلت لكم بلي كي يكون لاكاناش هكذا دايبه نخدموا بها هذاك لو كولي. هذا لو كولي دوك نوريه لكم. هذيك الشوكولا اللي تجي دايبه على الاطراف. هنا برك البنات لازم يكون بارد. بون ماشي حتى يجمد لنا كامل، مي كي نستعملوه باش ما يذوبلناش الكاطو تاعنا. هنا البنات حبيت نوري لكم طريقه سهله، يعني تقدروا تستعملوا بهذه الطريقه اللي راح نديرها انا او ديروها في اون بوش. نوري لكم طريقه يعني المبتدئات هادو ما تجيهم سهله هذه نورمالمون، ولا تحبوا ديروا اون بوش كيف. فوالا هاوليك نخدموا غير هكذا بالعقل. هكذا يعني خدموا غير بغرضكم، ما تزربوش روحكم. لا غاناش ما راهيش راح تجمد تمتم، يعني تعطيكم الوقت باش تسقموه. تحبوا ديروا ان بوش يا با بروبليم، ديروا اللي تجيكم سهله خدموه. انا نشوف بلي هذه يعني تجي سهله البنات اللي ماشي معرفين يديروا الكاطو، يعني ولا لي اول مره راح يديروا هذه النوعيه من الكاطوات.
فوالا هكذا كملنا. نحط لهنايا كميه لا سباتول، ولا تقدروا مام تكملوا بالمغرف. نكمل معاكم بالمغرف. هاي انا نحب نوريكم طريقه سهله باش تخدموا يعني بابسط دي تكنيك سام وديروا كاطو شباب. فوالا هاي يعني ما كاش اسهل منها بنات. لا كريم اللي قعدت لنا هذيك دوك نديرها في اون بوش. عندي هاد بيسك عندي كاطو صغير، عندي هاد لا دوي صغيره هذه. هذه نسموها لا دوي فرانسيز. دوك نعطيكم الرقم 865. نشوف كيفاش يتبان لكم. هذه واش عندك اخدمي، مانيش راح نقول لك لازم تشري هذه. واش عندك اخدمي بنات. كي درنا لو كولي هدايا نقرب لكم شويه كتشوفوا. نخلوه يشد روحو شويه هاد لاغاناش اللي من الفوق باش كي نديروا التزيين ما تخسرناش، ما يخسرناش الشكل تاع الكيكه. نبداو نزينوا الكاطو تاعنا. نتوما ديروا واش حبيتوا. البنات استعملوا اي شوكولا عندكم، ولا ما كيما دائما نقول لكم ما تقيدوش بواش راح ندير. هذه هي البنات. ديروا واش حبيتوا. انا مانيش راح نقول لكم لازم ديروا كيما هذه، مي واش عندكم ديروا. المهم والاهم انا واش اللي نركز عليه هو ان الكاطو يجي بيان دروا. هذا هو الاساس، خاطر كل ما يكون الكاطو تاعكم بيان دروا الكاطو يكون شباب. مهما يكون ميم تكون ديكوراسيون سامبل وما فيهاش بزاف يجي شباب. البنات حبيت برك نزيد لكم يعني فكره. عندنا لا فوي دور كوميستيبل يعني قابله للاكل. نوريكم برك كيفاش تستعملوها. عندنا غير نخدموا غير بان بانسو هكذا وتحطوا وين حبيتوا. هايك يعني بهذه الطريقه تستعملوا لا فوي دور. ما تقدروش تمسوها باليد، خاطر لو كان تمسوها بيديكم تخسر لكم. هايك يعني نحطوا في اي مكان راكو حابينه. بيمد للكيكه شكل شباب.
فوالا هذه هي البنات، عطيتكم غير فكرة صغيرة. يعطيكم الصحة البنات على المتابعة، ان شاء الله تكون عجبتكم الكيكة تاعنا تاع اليوم، ونبقاو نواصلوا دائما الدروس، وكل مرة ندير لكم حاجة. اذا عجبتكم ديروا لايك، اللي مازال ما ابوناش يابوني في لاشين. واش نقول لكم، تهلاو في روحكم وبقاو على خير. سلام.